السلام عليكم. اليوم جولتنا غادي نديروها في بريمارك باش نشوفوا جديد لهذا الاسبوع. نشوفوا لا جابوا شي حويجات، فخليكم معايا باش نشوفوا الجديد في الحوايج ديال الصيف بطبيعه الحال. كنبغي نقول الناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتمنى لكم فرجه ممتعه. اذا كان عندكم شي سؤال خليوه لي في التعليق. ما تنساوش طبيعه الحال لي لايك والبارطاج. كنقول لكم فرجه ممتعه. دائما مع الالوان الصيفيه جابوا هاد لي جوب هادو طويله شويه ماشي ما بيهاش. هذه 18 اورو 18 اورو مع لي لاستيك هنايا. هذا اللاستيك عريض من هنا 18 اورو. هاد الصاك هذا سي 12 اورو 12 اورو. كيفاش كيتحل. كنبغي نوريكم لي ديتاي. لقيت بزاف خلي لي التعاليق لا كدوي بزاف جي با شو. كاين اللي كيقول لك شرحي، كاين اللي كيقول هضري بشويه غير شويه في الفيديو. ما بقيت عرفت كي ندير. المهم هذا كيتحل بحال هكا. هذه هي لا فيرميتور ديالو. استسمح على الصوت. كما كتشوفوا هذه هي لا مونش ديالو. وكاينه هاد لا روب هذه 20 اورو. شوف كيفاش جات من التحت عريضه. سد لا موسلين هذا. لا تكستور ديال الثوب ماشي بحال هادو. هذا بحال القطن. هذا ثوب خيط عادي. هذا ثوب خيط. هذا موسلين ترونسبارون بلا دوبلور من التحت كما شفتوا. هذه 20 اورو. هذه 20 اورو فيها لي بوطون من هنا. وهذا هو الكون ديالها مونش لونغ 20 اورو. كاين هاد الشكل ديال لي جيب هذا حتى هو جاب. هذا موسلين. هذا ماشي بحال الجيب اللي وريتكم قبيله. وهذا الشكل ديالها راه طويله شويه ماشي بزاف. هذه 18 اورو. سي لا موسلين افيك لا دوبلور. جابوا هاد لي صوندال هادو 16 اورو. فيهم هاد لا كولور هذا فيغ كاكي 18 اورو. فيهم لي بوانتور دو 38 à 40. كاينه 40 من 40 كاينه 16 اورو. فيهم هاد لا كولور هذا. وفيهم هذا فيهم النوار. هذا هو النوار ديالهم. هادو 16 اورو. لا سميل ديالهم راهي عريضه. شوفوا هادو سي 16 اورو. هادو تا هما جابوهم مع الجداد. هادو 10 اورو. هادو سي 10 اورو. كاين عندهم هاد لا شميز هادي 18 اورو. هذا سي لا موسلين بلي مونش كلوش. الفوق بصراحه رانا غير زوميتو باش نشدها لكم. طويله راهي هابطه حتى لتحت ماشي طويله مزيانه. شوفوا الفرق ما بين لا فيست اللي حداها راه طويله. هذه سي 18 اورو. كاين هاد لا شميز هادي 13 اورو. جات كولفي راهي ديكولتي شويه بهذيك. هادو ولاو يديروهم هكا. بارده بزاف. الثوب ديالها زوين. ماشي هذا بحال الخيط. لي مونش راه 3 كار. هذه سي 13 اورو. هذه سي 13 اورو. فيها لي بوانتور من هذه 36. فيها حتى 40 اللي وراها وقيله 48. هذه لا شميز اللي وريتكم من قبيله. فيها الكول كاري. شوفوا كيفاش جا الكول ديالها كاري من هنا بلي بلي. بالنسبه للناس اللي كيبغيو شي حاجه عريضه هذه راه لا طاي 36. الثوب لو لان هذه ماشي موسلين. هذه الثوب عند ديال لو لان زوينه. شوفوا لي موتيف اللي فيها. هذا هو الشكل ديالها 18 اورو. وهادو نبقاو مع لي شوميز. هذه 13 اورو 13 اورو. شوفوا الثوب ديالها هذا قطن. هذا زوين رطبين وباردين. هادو سي 13 اورو. البنات اللي كيسولوني ديما على الطويل هما عندهم هاد الشكل هذا زوين. راه طويل حتى لتحت. هذا تقريبا حتى جيت الركبه. هذه راه طاي صغيره. هذه سكال طاي. هذه طاي 34. هذه 34 سي 13 اورو بالصداف. وفيهم هاد السميطه. هادو سي 13 اورو. غير بغيت نقول لكم كاينين فيهم لي طاي كاملين. هذيك اللي شفت معكم 34 مي راه كاينين لي طاي حتى ل 40.
وزوينه ومبرده. كاين هاد الشكل هذا في البيض، جا عريض ولكن عنده هاد السميطه من هنا اللي بغى يسيري من هنايا. هادو سي 15 اورو. هادي سي طاي 38، فيها لا مونش بهذا الشكل، جا 3 كار، ولا بغيتي تعاودي تطوليه كطوليه من هنا كيتحل. شفتوا معايا هادي سي 13 اورو. هادي سي 13 اورو. لقيت عندهم هادو بروموسيون، نورمالمون كانوا دايرين ليهم 9 اورو مي ils sont passés à 5 اورو. هادو هما اللوينات اللي فيهم. وعندهم هادو ils sont passés de 11 euros à 2 euros. 11 euros à 2 euros. Pareil هادو c'est à 2 euros. Ils sont passés de 11 euros à 2 euros. هادو تاهما عندهم بروموسيون. هادو كانوا دايرين 5 euros. Ils sont passés à 3 euros. هادو sont passés à 3 euros. دي باردور هادو راهم واسعين، فيهم 42 يا ميم 36 34. كاين هاد لي شوميز هادو دومي مونش ا 13 اورو. الناس اللي كيقلبوا على الحوايج لي عراض ولي كغون طاي كاينين هادو. هادي راه لا بوانتور 44، هادي 44 ا 13 اورو. فرانشمون ما كاينش موسع من هادي، واسعه وزوينه. باردون، واسعه وزوينه. شوفي كاين فيها هاد لا كولور هذا حتى هويا. هادو سي 13 اورو. هادو سي 13 اورو. شوفي كيف جات الفصاله ديالها عريضه بزاف. هادو سي 13 اورو. تاهما عندهم هادو تاهما ils sont passés en promotion. كانوا دايرين 7 اورو، دابا راه دايرين ليهم 3 اورو. ils étaient à 7 euros، ils sont passés à 3 euros. شوفوا كيفاش عراض زوينين وبالخيط، راهم مبردين كولفي. هادو ساعة 3 اورو. يفون بروفيتي بصراحة، عندهم حوايجات زوينين ناقصين لهم الثمن. عندهم هاد لي ساكادو هادو بصراحة ما جيتش بكري اليوم، التصوير صعيب، الناس عامرة الدنيا بزاف. عندهم هاد لي ساكادو ا 10 اورو. هادو سي ا 10 اورو. كاين هاد الشكل هذا ميم موتيف، كاينين فيهم ساكاما. ساكاما كاين كبار كاينين بحال هاد الحجم هذا. شوفوا كيفاش داير. هادو سي 12 اورو. هاد لي موتيف في الجنيبات زوينين في الصراحه. هادو سي 12 اورو. جابوا هاد لي ساك 10 اورو. شوفوا اللوين ديالهم هنا اش كيبان لي مزيان. هادي وعندهم حتى باش يتهزوا. باطون نشوفهم هذا هو الشكل ديالهم. سي 10 اورو. عندهم هاد لي مونكاسان هادو 11 اورو. 11 اورو. فيهم لي بوانتور من 35 ابارتيغ دو 35. فيهم بصراحه لي بوانتور حتى الصغار حتى 40. هادو 11 اورو. هادو هما اللوينات اللي فيهم هادو المشكلات ديالهم. ميم لي بارفان سون باسي ان بروموسيون دو 4,50 à 2,50 €. راهم نقصوا ليهم، دايرين ليهم دابا 2,50 €. بزاف فيهم بصراحه. هما هادو ا 2,50 €. ميم هادو ا 2,50 €. هادو سي 2,50 €. هادو سي 2,50 €. ميم هادو ا 2,50 €. هادو حتى همايا ا 2,50 €. شوفوا معايا هاد لي غوب ا 20 €. هادو سي ا 20 €. وي ديزولي، هادي سي ان كومبينيزون ماشي اون غوب، سي ان كومبينيزون بالبونطالون طويل حتى لتحت. صراحه زوين التوب ديالو بحال الخيط بارد. فيه اللعيبه من هنا، فيهم لي ميزور دو 36 à 40. هادو سي 20 €.
شوفوا معايا الشكل ديالو كيفاش جا. اللون ديالو راه ازرق ما كيبانش مزيان، ولكن اللون ديالو زوينين. هادو سي 20 وفيهم حتى هاد الشكل هذا. هذا تا هو راه خيط زوين بارد. جو بالسلسله من هنا ملي كيتحل من هنا، وبالبونطالون لارج كما شفتوا. هادو سي 20. عندهم هاد لا روب نوار ا 18 اورو. هذه شوفوا في هاد لانون من هنا من قدام، الصراحه الشكل ديالها زوينه. دومي مونش، لا مونش ديالها جات كلوش طويله. بصراحه الاضاءه هنا شويه صعيبه، راهي طويله حتى لتحت. هذه سي 18 اورو، هي هذه سي 18 اورو. كاين هاد الموديل ديال لي روب هادو بصراحه شفتهم بزاف في انستغرام. هادو موديل كروازي كما شفتوا بالخيط بحال هكا. هادو سي 18 اورو، فيهم ميم حتى لا طاي 44 دو 36 ا 44. الثوب ديالهم راه خيط. تقدروا تلبسوهم مع السراول الجين، كيلبسوهم حتى مع السراول ديال الجين ومع شي فيست من الفوق. راهم دومي مونش. شوفوا الشكل ديال لي مونش ديالهم. هادو من لي كولور اللي فيهم هاد نوار وفيهم هذا الشكل هذا. عندهم حتى الشكل هذا 20 اورو. طويله حتى لتحت حتى هي. الثوب ديالها راه الثوب ديال الخيط. فيهم كما قلت لكم لي بوانتور فيهم 36 لي ميزور باغون، فيهم 36 ا 40. هذا ما فيهمش 44، فيهم حتى 47. هذا هو الشكل ديالها، هذا هو الشكل ديالها. كاينين هاد لي روب هاد لي روب هادو طوال حتى لتحت. هذا راه الثوب ديالهم خيط. فيهم لي ميزور دو 36 ا 40. سي 18 اورو. تقدروا تلبسوا بحال التونيك كيجيو زوينين. شوفوا الشكل ديالها كيفاش جاب هاد لا سانتور هادي. فيهم هاد لا سانتور من قدام دوغي. كاين فيهم الصراحه غير هاد لا كولور هذا زوين. هادو سي 18 اورو. جاو هاد لي روب ديال الصغار. هادو سي 11 اورو. هادي سي 11 اورو. شوفوا الشكل ديالها كيفاش جاب. هادي سي 11 اورو. وكاينه هاد لا فيست هادي اون كوير سي با دي فري سكاي. هذا 14 اورو. عندهم هاد لي ساك 6 اورو ديال الدراري الصغار هادو بيان سور. وعندهم هادو 10 اورو. هادو ديال البنات. عندهم هاد لي ساك هادو 8 اورو. هادو سي 8 اورو. كاين هاد لونسومبل هذا عرفتش كنجي الحوايج ديال الدراري الصغار كتجيني الضحكه. هذا دو 9 موا ا 12 ا 4 اورو. زوينين. بلس هاد البونطالون هذا الصراحه ما عرفتش شحال دايرين ليه. هذا غير لي تيشيرت هذا دايرين ليه 4 اورو. وكاين هذا البري ديالو هذا حتى هو 4 اورو. هذا سي 4 اورو. دائما مع الحوايج ديال الدراري الصغار. هادو دي 18 موا ا 24 موا ا 7 اورو. هادو سي 7 اورو. وكاينين الجوغين تحت هما ا 4 اورو. هادو سي 4 اورو. هادي جوغين فيهم دو 3 موا ا 24 حتى ل 24 موا. الشكل هذا حتى هو هذا سي 7 اورو. Les chemises de 0 à 24 mois à 6 euros. Il y a des t-shirts de 0 à 36 mois à 1,80 € la pièce. هادو مشكيات اللي فيهم ملونات. شوفوا معايا de 0 à 36 mois. هادو هما لي كولور. نحليكم فقط واحد تشوفوه هنا. هما هادو هادو سي 1,80 €. هذا راه صغير. هذا فيه هذا ديال الزياده. هادو سي 1,80 €. كاينين ميم هادو سون مونش. هادو حتى همايا 1,80 €. كاين فيهم بزاف د الشكليات الصراحه. هادو هما اللوينات اللي فيهم. هذا تا هو زوين. هذا الداخل
هذا حتى هو 1.80€. هذا بلي مونش، هذا حتى هو 1.80€. كاينين لي ليغينز ابارتير دو 3€. هادو 3€ هادو، وهذا الشكل هذا حتى هو 3€. ابري كاين هذا 5€. هادو سي 5€. هادو سي 5€. يا سا 3€. هادو راهم 3€. وكاين هادو 6€. بقاو دائما في هادو ديال البنات فيهم لي طاي دو 2 ans à 11 حتى 12 عام جوسكا 12 ans. هادو سي 6€. وكاين هادو 4€. كاين هادو من الجناب سي 4€. وكاين هادو هذا ماشي ديال الجين، غير الموتيف ديال الجين. هادو 5€. وكاين هادو كيبيعوهم باغ دو، لي 2 بياس à 5€. هادو لي 2 à 5€. فيهم حتى هاد الشكل هذا. هادو 5,50€. تما باغ دو à 5,50€. كاين هاد الشكل هذا حتى هو à 5,50€. لي 2 à 5,50€. كاين هذا حتى هما à 5,50€. زوينه بصراحه، عجبوني. وكاينين هادو 1,80€. هادو سي 1,80€. كاينين هادو 2,50€. هادو سي 2,50€. صراحه بداو يحطوا ميم حوايج بوغ لا رونطري سكولير، راه بداو يحطوا هادو لي مونطو حاطينهم. جوست نشوف غير لي بري ديالهم، ما غاديش نوريكم بزاف. هادو دايرين ليهم 17€. فيهم هاد الشكيلات هادو. هادو سي 17€. عندهم هاد لي غوب دايرين ليهم 10€. هادو دو 3 mois à 36 حتى 36 mois. فيهم هذيك اللي تحت 36 mois. هادو سي 10€. باغي هادو دو 3 mois، من 3 mois حتى 36 mois. هادو دايرين ليهم 12€. فيهم هاد لا كولور هذا بلونش، وفي هاد الغوز هذا 12€. كاينين هادو 16€. هادو سي 16€. باغي هادو سي 16€. فيهم de 2 ans. Non, فيهم de 2 ans. Oui, فيهم même 18 mois حتى 36 mois. فيهم 12 ans aussi, 6 ans. فيهم لي طاي بزاف. كاينين هادو 16€. وهذيك اللي حداها 7€. كاين هادو 12€. هادو سي 12€. وهاد الشكل هذا سي 16€. هادو سي 16€. وكاين هاد الشكل هذا، هادي سي 14€. هادي سي 14€. هذا عامين مي فيهم لي طاي كاملين. هادي سي 14€. هادي سي 14€. كاينين هادو 12€. هادو سي 12€. كاين هادو 5€. فيهم هاد لي كولور هادو سي 5€. باغي هادو سامها 5€. هادو ديال الجين 10€. هادو 10€ jusqu'à l'âge de 7 ans. وبالتالي غادي يكون سهل الفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم بطبيعه الحال ما تنساوش تخلوا لي واحد التعليق وديروا لايك وتبارطاجيو الناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره. فكنتمنى تشتركوا في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. الى فيديو قادم ان شاء الله.